الله. غنبداو بواحد البريوات ديال الدجاج المشوي والاناناس. واخا. راه صيفط لك التصاور. اييه، الله يعطيك الصحه. غنحتاجو، عندنا واحد الدجاجة فيها كيلو ربع، تكون مغسوله من قبل وناشفه ومحيده ليها الجلده. غنحتاجو واحد معلقه كبيرة ديال الحامض، معلقه كبيرة ديال صوص صوجا، معلقه كبيرة ديال المطيشه ديال الحب، واحد دريز ديال الثومه محكوك، معلقه صغيرة ديال الابزار، ومعلقة كبيرة ديال سكينجبير طري محكوك، وشوية ديال التحميره. هاد المقادير كلها كانت تبات فيهم هذيك الدجاجة ليلة كاملة حتى كتشرب لينا هاد الاقامه، وفي الصباح كتدخل الفران كطيب. ملي كطيب كنفرتوها مزيان وكتخلط مع هاد الصوص اللي غنقول فيه جوج المعالق كبار ديال المايونيز، شوية ديال البصله بودره، 4 المعالق كبار ديال صوص صوجا، راس المعلقة ديال الثومه غبرة، 4 المعالق كبار ديال الكريمة ديال الطياب. كنخلطو ثاني هادشي كلشي مع هاد الدجاج اللي فرتنا وهذا، وكنزيدو عليهم واحد الحك ديال الاناناس يكون مصفي من الماء ومشحر مع شوية ديال الزبدة ومقطعينو مربعات. كنخلطو كلشي، كناخدو الورقة كنسرحوها على شكل مثلثات وكنديروهم بريوات، يعني متلتين الطريقة العادية. واخا. نعم. ملي كنساليو كناخدو واحد البيضة كنطربوها وكنخشيو فيها ديك البريوه وكنفندوهم في الخرطال. وكناخدو واحد اللاطه نفرش لها papier cuisson، كنستفوهم وكندخلوهم للفران يتحمروا، يعني كيجي واحد المنظر ومذاق رائع. اييه، الله يعطيك الصحه، مذاق مختلف. صراحة. مولاتي.